كيفاش دوزت النهار الاول ديالي في المغرب. فقت مع 7 الصباح، نضت توضيت وانا نصلي الفجر ديالي، رجعت لبلاصتي حتى صبح الحال وبديت كنفكر باش نبدا النهار ديالي. ما كاينش ما احسن من ال sport. لبست برديلتي، زدت جوج كرات التنس، الراكيطه bien sûr، وما نسيتش قرعه الماء. فرحان بزاف حيت شحال هادي ما تحركت. Voilà le terrain tennis، ويلا نبداو دابا les échauffements مع هاد الشمس الزوينه. بديت بهاد الارسالات ومن بعد بديت كنلعب بوحدي مع هاد الحيط. الا بغيتي اجي لعب معايا انت النيت اللي كتفرج. عرقت مزيان وعندك يسحاب لك ساليت هنايا. شربت الماء وبديت ندير des push-ups. دابا خصني نلقى شي حاجة ناكلها. ارا واحد التفاحه، واحد جوج ليمونات، بنانه، شوية الفريز. قاد لي هادشي في واحد الطبسيل واجي ناكلو في هاد ال vue الزوينه. من بعد دخلت دوش وانا نمشي انا وال cousin ديالي لواحد كافي زوينه. خدينا فطور ديالنا اللي عجبني بزاف وتوحشت بحال هاد الفطورات صراحه. وحنا نمشيو لل parapharmacie وال centre de beauté باش يطل ال cousin ديالي على ال projet ديالو. ضربنا واحد الدويره زوينة في مدينة جديده. ودابا جا وقت الغداء، رجعنا للدار وتغديت مزيان. وصلت العشية وخرجنا عاوتاني. جديدة زوينة بزاف. بالليل مشينا ل KFC تعشينا، وفي الليل جاو عندي صحاب mon cousin وخرجت معاهم. ما يمكنش شحال ضحكنا. سالينا النهار ديالنا بالماتش ديال البارسا. غدا ان شاء الله غيكون حسن.